شو هاد؟ قبان قلبك ولا ما تعملوا حركات بال live، ما بحب. قبان قلبك ولا ابوي. قال لك لارا. تهبلون، ربي يحفظكم. فرح شو ما تقرص. فرح، لبستي قدامه لباس تقليدي؟ ما عندي لباس تقليدي جزائري، بس اول ما بنزل بجيب شي حلو. شو تنصحوني بنات اذا عملت photo shooting بلباس تقليدي جزائري؟ شو تنصحوني البس؟ هي شغلات ال trendy كتير هلا. من الموصل أنا، حياكم الله أهل الموصل. أحمد، ما تجي العراق أنت وفرح؟ فرح تخاف ما تطلع من العراق، تقول ما يخطفوني. انا قلت يخطفوني؟ امتى؟ بالعكس، العراق كتير حلوة، ما بدي اروح كاراكو. وين؟ بنات مي الكاراكو راهم يخيطوا moderne دوكا. هاي الكراكو ولاية؟ لبس، لبس تقليدي. احنا عندنا محافظة بالعراق اسمها كركوك، فكرت عندكم ولاية اسمها كراكو. هيدا لبس تقليدي تبع اعراس. فرحتيني، تعالي الله تنورين. يفتر على راسي بالحميدة. فرح دافعي عني. عمر، ليه؟ شو عم يعملوا لك؟ ما ما شو عم يعملوا لك عمر؟ ترى شكرا، العفو. bye bye. يا عمري صغار هدول، عمرهم شي 10 سنين هيك. قديش cute. الناس يقولوا رح تضلوا مع بعض بعد البرنامج و bla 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 bla، واحمد قال ما تصدقوا الناس. شو بدي اقول لهم؟ The haters gonna hate. ما راح يصيروا يحبوكي لو شو ما بتعملي، so خليهم. Star, thank you. جنني يا عمري. فرح، ما تفكريش كتير اجي عن قريب، ممكن راح يكون عندي عمل بالجزائر. ها اللباس تقليدي النايلي. بنات اللي فيكم بعتولي الصور او ضيفوني مثلا mentions هيك باواعي تقليديه كتير حلوه على التيك توك او من هون. انا بشوف انا اغلبيه ال mentions خاصه على التيك توك. احبك كتير من دبي، سميره. يا عمري انتي، وانا بحبكم والله. قولي، وحده قالت لي قولي لاحمد يتغزل بك. إيه، يتغزل لحاله، يضرب له يتغزل لحاله بلا ما اقول له على غفله، والا ما بعتبرها غزل حقيقي. شو هذا؟ نزلت فيديو صح؟ لسه ما كمان. تعمل مونتاج؟ حلو. If you want. كثير منك. شو طيب، شو هو هذا vlog؟ شيليني ولميني على حضنك، دشيني جو النبض ضميني. هلا ما تفتهم الناس صالحي انتي. فرح بحبك كثير. نرجس من فلسطين. يا عمري انتو، بعيوني وعلى راسي اهل فلسطين. عندي كثير بنات من فلسطين يتابعوني. احمد، قالت لك وحده تزوج فرح. ان شاء الله، ادعوا لنا. اسأليني، بلكي انا ما بدي اتزوج. عم بمزح. أغار أغار أغار. أهلين. روح اهلا وسهلا فيكي بالعيلة يا قلبي. مشان يعجبه بنات، ما تخلي الشاب اللي تكوني مرتبطة فيه هيك يعمل فيكي. ها فرضي شخصيتك. كل بيتزا بالجبن. فرح نحبك من المغرب، امتى تيجي عنا؟ والله باقرب وقت رح اجي سياحة على المغرب، ترى المغرب حلوة. فرح الفيلر صار over، بحس لو بتخففيه بنات، مش الفيلر over. مثلا لو بتتابعوا فيديوهاتي على اليوتيوب رح تشوفوا انه الفيلر تبعي مش كتير over يعني على الفيديوهات يوتيوب، لانه ليه هديك كاميرا professional. بس على التليفون انا بستخدم فلتر، والفلتر تبع انستغرام، كل الفلاتر تبع انستغرام مثلا هذا كتير طبيعي، بس ببين شفايف كبيرة ما بعرف ليه. وبتعرفوا انه الكاميرا تبع التليفون مش مثل الكاميرا professional، يعني بتطلع بني ادم بشع، لابد منك انه تستخدمي فلتر او شيء. فرح انتي واختك توأم. بنات بفيديو ال1 مليون، احتفالية ال1 مليون، رح اعرفكم على اختي فيه على اليوتيوب كمان. يعني هدول هذا الاسبوع بالكثير الفيديوهين اللي حكيت عليهم بينزلوا. سوي قلب بيدك ابغى اصمم. baby. فرح نحبك من سوريا وتعالي عنا. تروح على سوريا. وانا بحبكم اهل سوريا. شو اسمها؟ مين هي؟ اختك. لا بلكي ما بتحب سارة. بحبك فرح من تيبازا. تيبازا كتير حلوة، وانا وصغيرة كنت روح كتير لهنيك، كنا نروح ناكل سمك. حطي الهاتف بيناتكم، شكل الكرسي. طب حطني. بمزح خلاص. فرح بحبك من السعودية قلبي انتو. حبك من العراق، تقبش قلبي من الأردن. مسوي عملية تجميل لأنفك؟ لا بس عم فكر أعمل، مش عم فكر. بدي أعمل عملية أولا على عندي هدول تبع الحساسية كثير متضخمين، هدول بدي قصهم. ممكن بلكي تكون تجميل بنفس الوقت. انا رح اعمل بنات، قلت لكم رح صور لكم شيء كثير مهم وهيك، فوقتها رح احكي بهذا الموضوع عن عمليات التجميل، شو بدي اعمل كتجميل، شو بنصح بدكاترة وهيك، عن تجاربي يعني، مش انه اعلان او شيء. لا لا تفكري please. خلص اخذت القرار. It's too late. اسم الروج الاحمر Golden Rose، بصور لكم اياه بحط الصورة، ما جبته معي بس بكره بصور لكم اياه بحطها على السناب شات. برنامج. نروح. اي برنامج بصير كل جزء انا اروح ادور على رجال.